أنا جد ومعي هدايا حلوة رائعة للغاية، أنتم في أمن وحماية. صوتك خشن أنت الثعلب، اذهب اذهب يا كذاب، ما دامت ماما بالخارج لن ندخل أبدا أغراب. في منزل أنثى السنجاب دق دق الباب، في منزل أنثى السنجاب دق دق الباب. من بالباب؟ أنا بياع الألعاب، هي مجانا يا أصحاب، افتحوا لي هذا الباب. صوتك خشن أنت